Happy birthday to you. Happy birthday إيفا الحلوة. Happy birthday to you. تفضلي شوفيها. شكرا كثير. شبك فوف ما بدك تشوفيها؟ بشوفهم بعدين. أنا بعرف إنك زعلانة مني، بس والله ما صح اللي إجى على الحفلة، يعني بتعرفي كنت عم ودع سائر. هي هديتك. إيه ولا يهمك حبيبي، أساساً منيح اللي ما كنت بهالعيد الميلاد، كان كله مسخرة. شبك إيفا، مانك على بعضك؟ شوفي. مكتئبة. مكتئبة؟ إيه لا، هي مو إيفا اللي بعرفها أبداً. حبيبتي طول عمرك مطبلة بالدنيا مزمرة بالآخرة، بحياتك ما زعلتي على شيء. شو عدا ما بدا؟ قولتك كل حياتي تافهة وسخيفة. هل هذا اللي فهمتيه من كلامي؟ تفضل. مرحبا. أهلين. بس كنت جايبت لك كاس العصير. ايه حبيبتي، هذا مضر أخي، يعني ابن عمك. أنت نغم؟ ايه. أهلين وسهلين. هلا فيك. مرتاحة بالإقامة عنا؟ أكيد طبعاً، بوجود أمك طاير عقلها. طيب يا حلوين، أنا رح أترككم ترتاحوا. إيفا، بس شفتي هديتي بتروقي. يلا bye. Bye. حلو مضر. حلو؟ اوعك تحطيه ببالك. ها مضر عنده مشاكل كتير، لا تفوتي حالك فيها. معتز، طيب مشان الله شو صار لك؟ شو بك؟ لا اله الا الله، لك عم اقول لك شوي ومنوصل، مشان الله شوي ومنوصل، ليكو الطريق قدامك. يا الله ما بقى فيني، ما بقى فيني استحمل. دخيلك يا ربي، دخيلك يا ربي تحميها، دخيلك يا ربي لا تفجعني فيها. يا حبيبتي يا سارة، يا حبيبتي وينك؟ شو رايك؟ العافية، مع السلامة. سارة حبيبتي، امسحي دموعك. ليكي هدول هلا إذا شافوكي بيفكروا في شيء، بتعملي مشكلة كثير كبيرة. معتز كثير تأخر الوقت، خليني أرجع على البيت. خلص هلا بس نمرق من عند هدول فورا بنرجع ونروح وين ما بدك. طيب. الله يصلحكم، كيف ما بتخبروني لهلا؟ مشان الله وطي صوتك أبو كنايم، ماني عرفانة كيف بدي خبره، قلبه ما بيستحمل. يا ويسا حبيب قلبي، اهلين عيون. سلام على المعلم. وين رايحين؟ هون على المزرعة، أهلي سبقونا ونحن لاحقين. شو بتقول لك؟ بنت خالتي. أعطيني هوياتكم لشوف. تكرم. ولك هي رفيقتها بعد ما زنقناها قالت إنه سارة ما كانت عندها، وين بدها تكون راحت البنت؟ ألما وينها سارة؟ لك شلون ما بتعرفي؟ شو بك إيهام؟ معقول كون بعرف يعني وما خبرك؟ يا الله، لك انتوا ليش تاركين نايم لهلا؟ شوفي تسلموا. هذا ما ابو خالتي، مشان الله رجعوني على البيت. زي السيارة، زي لشوف. شبك شو صار لك؟ طول بالك، طول بالك. يا أختي سارة دخيلكم وين رح تدوروا عليها؟ بس دلوني وين؟ شو بيعرف مين؟ أمي ما بعرف، ما بعرف شو بدنا نضل هيك؟ هون بيت السيد منير أبو أيهام؟ ايه تفضل. وحضرتك شو بتقول ابنه أيهم. يشرف، استلم. فوتي. يعطيك العافية. ليش ما عم تردي يا ألما؟ ولك انت بدك تذبحينا، بدك تموتي لابوكي. احكي وين كنتي ومع مين مشان ما اذبحك واذبحه. سارة احكي، سارة احكي وين كنتي؟ خلص ايهم، ايهم لا لك ابعدي، لك لا تطلعي فيني هيك، وين كنتي؟ لا تنسى عندك اخوات بنات.